زي ما اتفقنا ان احنا كل شويه هننزل فيديوهات فيها محتوى صغير على الحاجات الصغيره اللي احنا بنغلط واحنا بنعملها في حياتنا اليوميه. يا ريت اي حد بيسوق عربيه وبيسوقها فترات كبيره او طبيعه شغلك على عربيه، يا ريت ما تحطش ايدك على الوضعيه دي على الدركسيون. ليه؟ علشان خاطر بيحصل شد في الترباس، بيحصل شد في كل العضلات اللي موجوده في ايدك وفي كتفك، فممكن يحصل لك ديسكات بسبب الوضعيه الغلط دي. ابسط وضع ممكن تحط ايدك فيه وتبقى مستريح الوضعيه دي، وهتلاقي نفسك ان كل الترابيس وكل عضلاتك مستريحه، ولما هترفع ايدك فوق هتلاقي كلها شدت. اشوفكم على خير.